خاطيوناش. مانيش نبوجي غير دارنا. مليحة مليحة هذيك هي. نطلع بكري هذا في الليل، في الليل يحو تما غير يروح القهوة بجهتنا اللي فيها تاع مغربي شوية وقت من بعد تدخل، هيا من بعد تدخل للدار، تدخل للدار نكونيكسي نكونيكسي كلش. هكا البلاد صاحبي عندك مول العصر كيما قلت، مول العصر تخرج كاش من شي صوالح هكذا راهم كيما l'Europe. صح خاصهم دروك الجزائر خاصهم غير يولوا لها فلوس. surtout مور الفطور تما العاقل ولا يا لطيف. كارثة. voilà صح هذا كي كنت تما كنت نشوف الناس شو هذا. الشعب راه بدا يتراشى الحمد لله اللي كاين في بلايص.